السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم بأحسن الأحوال يا ربي وبصحة جيدة. كالعادة نديرو شوية حسنات، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيديو جديد وروتين جديد، اليوم غادي نشارك معكم روتين من بعد الفطور. المهم داكشي اللي تندير من بعد الفطور غادي نشاركو معكم. قبل ما نبدا معكم الفيديو ما تبخلوش عليا بواحد like واشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وخصوصا like راه تتنسوه بزاف بزاف. تندخل الفيديو تلقى les vues اكثر من les likes والو 5 ولا مقارنة مع les vues. نتمنى انكم تبقاو تخلوا لي like وفضلا وليس امرا. المهم هنايا بديت معكم الفيديو من بعد الفطور. ما فطرنا صافي وجمعت الماعن صافي، جيت باش نغسلهم باش نحيدهم عليا. انا غير تنفطروا هكا تنجمع ديك الساعة الماعن تنغسلهم، ما تنخليهمش حتى نستراح ولا شي حاجة، تنحيدهم عليا ونحيد عليا كاع داك سميتو، عاد تنمشي نصلي وعاد تنجلس نستراح. صافي هنا كما شفتوا الماعنات غسلتهم، واخا سبحان الله العظيم تتقارني الماعن مع داكشي اللي طيبتي تيكونوا الماعن كثر من داكشي اللي طيبتي. فاش تجي تحطي تتلقاي قوة القجاقج كثر من كما قلت لكم، كثر من داكشي اللي طيبتي، تقول تيولدوا. صافي هنا من بعد ما غسلتهم دزت هنا باش نغسل اللحم، ونغسل واحد شوية ديال الفريز هكا وندير العشاء ديالي. صافي غادي نخليه يتقطر ونغسل هنايا الفريز حتى هو غادي نخليه حتى هو يتقطر. صافي من بعد غادي نمشي هكا نجلس باش صافي غادي باش نصلي، عاد نرجع باش نصب العشاء، نصب هكا العشاء ولا السحور. المهم حنايا من عشاء من سحور. صافي هنا من بعد ما غادي نغسل هذاك الفخاز غادي نحيد هذيك الورقة ونديروها هكا في شبيكه يتقطر ليا. من بعد عاد نديرو في بلاستيكه وندخلو الفريغو مع هكا فاش نخليه في الثلاجة دغيا تيخسر ليا، ما تيبقاش مده طويلة. المهم ما تيبقى حتى شي 3 ايام هكاك ما تيبقى. صافي قلت اللهم نغسلو ونديرو واخا غير قليل غادي نديروه في الفريغو. صافي هنا غادي نمسح، صافي هنا غادي نمسحها ونمشي كما قلت لكم حتى ندير حتى هكا حتى جلست. عاد جيت هنايا باش ندير هذاك الفخاز في البلاستيكه وندخلو الفريغو، وندير حتى اللحم حتى هو نديرو في بلاستيكه، ونخلي القياس اللي غادي ندير به هكا العشيوه ديالي حيت غنديرها غير في الكوكوط. صافي صافي انا درت اللحم ديالي في الكوكوط ومشيت حتى كما قلت لكم حتى صليت. عاد رجعت نصبت اللحم ديالي مع انا déchargé ليا التليفون، داكشي علاش ما صورتش لكم فاش كنت هكا نصبت ليه. المهم درت هكا حكيت عليه واحد الثومه، درت البصله، قزبر ومعدنوس، التوابل، الابزار، سكينجبير والخرقوم وشوية الملحة. صافي شحرت داك اللحم ديالي مزيان. من بعد عاد غادي نضيف ليه هاد الخرشف مع ماشي شي خرشف اللي طياب، غادي نديرو يطيب هو اللحم هو الاول. عاد غادي نضيف ليه هذيك الجلبانه مع بطاطا. المهم هادشي باش خضرت هكا الكوكوط ديالي مع كما تعرفوا هذيك فاش ديروا المرقه في الكوكوط ماشي بحال الطاجين تقدري ديري فيها كاع داكشي، كاع الخضرة اللي عندك. الكوكوط تتبغي غير 2 حوايج 3 صافي. صافي ودزت هنا باش نوجد العصير ديال اللبن والفريز. هنا درت المهم السيترو ديال اللبن ودرت ليه واحد الكمية ديال الفريز وسكر سنيده. صافي وطحنتهم مزيان. هنا هاد العصير تيجي منعش، وديك الحموضة والحلاوه وسميتو تيتجمعوا كاملين تيعطوك واحد المذاق واعر. صافي هنا من بعد ما طحنتو درتو هكا في القرعة ودرتو باش يبرد مع الجو سخون. قلت من الاحسن هو نصبخو نديرو هكا في الثلاجة باش يبرد ليا. ودزت هنا بغيت ندير واحد طورطه هكا غنية بالشوكولا. المهم تشهيتها وقلت نصايبها. المهم درتها بجوج بيضات ودرت نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الحليب، واحد فاني، السكر سنيده تيبقى على حسب الذوق، انا عيني ميزاني ما تنديرش القياس. صافي من بعد ما طربت هذوك السوائل مزيان عاد غادي نضيف الدقيق حتى هو تندير عيني ميزاني ما تنعبرش. ودرت هنا خمارة ونص مع هاد الخميرة هادي دي عندي ديال 8 غرام. إلا عندكم ديال 7 غرام ديروا جوجات، أنا مع ديال 8 غرام درت غير وحدة ونص صافي. وضفت واحد المعلقة ديال الكاكاو هنا راه غربلتها صافي، وتنخلط الخليط ديالي حتى تيولي كريمي، ما تكونش هكا خفيفة، ما تكونش ثقيلة صافي. وهنا راه جبت هذاك ال moule اللي غادي ندير فيه هاد الكيكه صافي. هنا تنضرب مزيان مزيان غير بالضراب اليدوي، ما تحتاجوش كاع شي ضراب صافي. هنا جبت هاد ال moule هذا، تقدروا ديروا اي moule عندكم، غندهنو بشوية ديال الزبدة ورشوه بشوية ديال الدقيق صافي. وتندير الكيك ديالي، وهنا راه déjà انني مسخنه الفران صافي. غندير ندخل الكيكه ديالي للفران وندوز باش نوجد ديك الصوص اللي غندير من الفوق. صافي. هنا من بعد ما دخلت الكيك ديالي للفران، هنا دزت باش نوجد الصوص اللي غادي ندير. هنا عندي جوج كيسان ديال، درت جوج كيسان ديال الحليب، تقدروا ديروا غير جوج كيسان ديال الماء، ودرت معلقه كبيرة ديال الكاكاو، غادي الحلو والكاكاو المر، المهم معلقه من الكاكاو المر ومعلقة من الكاكاو الحلو. تقدروا تستغنوا على الكاكاو الحلو، ماشي ضروري، انا غير ضفت، غير المهم كان عندي موجود داكشي علاش ضفتو. وغادي نضيف واحد جوج معالق صغار ديال عامرين ديال النشا، ولا تقدروا ديروا crème pâtissière، المهم اللي عندكم ديروا، ولا غير دقيق، تقدروا ديروا غير معلقه ديال الدقيق ديال ال force كافيه صافي. غادي نديرو فوق النار حتى يعقد ليا تما. هنا من بعد ما عقدت ليا ديك الكريمة، زدت ليها هنايا واحد 2 دراهم ديال الشوكولات الاسود صافي. وهنا من بعد ما خرجت الكيك ديالي من الفران صافي. هنا تقبتها مزيان، وغادي هنا كبيت عليها هكا كاس صغير ديال الحليب. هنا الا كانت الكيك ديالكم سخونة ديروا الحليب يكون بارد، ولا كانت الكيك ديالكم باردة ديروا الحليب يكون سخون صافي. هنا من بعد ما تقبتها وسقيتها بهذاك الحليب صافي، كبيت عليها هذيك الكريمة اللي انا وجدت، اللي كنت موجده صافي. وغادي نخليها غير تبرد ليا شوية صافي. من بعد غادي نزينها وندخلها للثلاجه باش تبرد ليا وتقبط ليا راسها مزيان. المهم هنايا هاد الكيكه راه تجي واعرة ومسقيه مزيان ومفشفشه وعامره شوكولاط، المهم فيها جميع الوصفات الجميلة صافي. هنا من بعد ما خليتها بردات ليا شي شوية صافي. هنا غادي نقطعها كما شفتوا على مربعات الحجم اللي بغيتو صافي. وغادي نزينها بكاوكاو concassé والفخيص. نتوما تبقى تزيين اختياري، تزيين تبقى على داكشي اللي عندكم نتوما متواجد في المنزل ديالكم، ماشي ضروري انكم ديروا داكشي اللي درت انايا. انا هزيت داكشي اللي عندي هو باش قديت. صافي. هنا كما شفتوا زينتها بالكاكاو concassé، وهنايا جبت هذاك ال fraise حتى هو قطعته ودرته على هذا الشكل هذا. المهم انا كما شفتوا غير زين، المهم خفيف ظريف، المهم هو المذاق. واخا كراه العين اللي تتاكل، ولكن ضروري من الحاجة تكون المذاق هو الاول. صافي. هنا من بعد ما غادي نزينها صافي، غادي ندخلها للثلاجه باش تقبط ليا راسها وتبرد ليا، لحقاش راه باقا سخونة. وندوز هنايا باش مع المريقه ديالي ندير ليها ديك الجلبانه وبطاطا اللي مازال ما درتهمش. المهم راه درت غير اللحم والخرشف حتى طابو ليا. عاد غادي نضيف الجلبانه معاها، عندي جلبانه طرية دغيا تطيب في 2 دقائق تطيب. المهم غادي نسد عليها، المهم نديرها وندير بطاطا ونسد عليها طيب ليا صافي، ونحط العشيوه ديالي صافي. هنا من بعد ما طابت غادي كما شفتوا حليت عليها، غادي نزيد ليها هنايا الزيتون مسلاله. المهم هنايا الزيتون ديال الدار. صافي نخليها تطبخ ليا شي شوية صافي ونحطها. هنا غير سمحوا لي على الصداع لحقاش تنقطع الفيديو بزاف على ود الصداع. المهم كاين في الزنقة بزاف ديال الصداع والماطر وهادي. كل مرة تنقطع الفيديو باش ما تسمعوش الصداع، ومع ذلك كاين الصداع في الفيديو. صافي هنا من بعد ما حطيت العشيوه ديالي هنايا مريقه بالخرج، شوفوا الجلبانه جات واعرة. وما نساوش كذلك العصير ديال اللبن اللي جا واعر بال fraise، جا منعش، ومع درتو في الثلاجة حتى برد مزيان مزيان، عطاه هذاك المفعول ديالو. صافي حطيت الخبز اللي سخنت، مع كان عندي الخبز سخنته صافي. المهم تسحرنا ودزت هنا باش نوريكم. قطعت واحد ال morceau وتشوفوها كيفاش تجي شاربه داك الشوكولاط وجات مسقيه بديك الكريمة. المهم جربوها وانتم اللي غادي تحكموا. صافي هنايا وصلت معكم لنهاية ديال الفيديو، والسلام عليكم. نتلاقاو فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد.